راح نجرب ندخل بالسيارات إلى البحر. في 4 ألعاب سيارات. في أول لعبة للأسف الشديد ما فيها بحر للأسف. أما في اللعبة الثانية إذا دخلت البحر يعني تطلع شاشة سوداء، ما أدري أنا مت وكيف. في اللعبة الثالثة إذا دخلت البحر بالسيارة أو بالطيارة راح تنفجر على طول وراح تموت كمان. في اللعبة الرابعة راح ما تقدر تدخل البحر، في حاجز بينك وبين البحر، لو حاولت بجميع الطرق ما راح تقدر تدخل. هذه مقارنة بين 4 ألعاب سيارات. اكتبوا لنا تحت في الكومنتات مين فيهم فاز. أكيد هذا الفيديو يستحق اشتراك. والسلام.